بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. إخواني أخواتي الكرام، السلام عليكم ورحمة الله. كيف حال عائلتي الغالية؟ أتمنى أن تكونوا بصحة جيدة. نهاية أسبوع أتمناها لكم. في خلال السلسلة التي بدأناها سابقا تحت اسم نصيحة اليوم، والتي تبث كل يوم أحد، ارتأيت أن تكون نصيحة اليوم عن الماء المعدني أو الماء المقدم لطيور الكناري بخصوص الدواء. فعندما تريد أن تقدم دواء فقدمه في الماء المعدني، أو قم بطبخ الماء لمدة 10 دقائق ثم تركه حتى يبرد. بعدها نقدم الدواء مصاحب مع الماء، لأن ماء الصنبور إذا أعطيته مع حبات، يعني حبات أورنيميكو أو حبات داكوكسين أو أي نوع من الدواء المقدم للطيور، فإن الدواء يعني ممكن أن لا يشتغل، أو إن صح التعبير لا يشتغل، لأن الماء به كالكير كما نعلم. الأفضل كما قلت أن تقوم بغلي الماء لمدة 10 دقائق ثم نقدمه للطيور. كانت هذه نصيحة اليوم. كان معكم أبو مكرم من قناتكم قناة محترف الطيور. وللمزيد من النصائح التي نشرتها سابقا في قناتكم قناة محترف الطيور، ستجدون الروابط كلها أسفل في الوصف أو في أول تعليق. في رعاية الله.